هاي الدشداشه مالتك واقعه من سطحكم وباب بيتنا، فقلت اجيب لك اياها وهم اشوفه. شلون؟ شكو شنو هالاضاءه، شنو هالوقفه ال over؟ كنت تموتيني ميسون، ليش؟ هم زين ما كنت لابسه، كان صرت كلمات متقاطعه لو جودليه، ليش بس هالمرة المحاولة؟ ذيك المرة جيت مطين، كنت شايل اندومي، كانت تقول اوقف، غسلتني بالفاره بالطرمه. الاندومي صار شعر بنات علي. حامض حلو يوميا 7 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.